دخلت للحمام. ايه. دخلت للحمام، ردت اطلع، شفت الجواريب مقابل عيني، قلت جواريبك. جواريبي. قلت ليش انا كل جيبوهن يودوهن، خليهن برقبتي. خوش. خليتهن فوق رقبتي. دخلت الغرفه، اخذت الواهس، لبست البنطلون. إيه. لبست القميص، وين؟ فوق الجواريب. نسيتني. نسيتني. اي، تريقيت، خلصت. شلون كان لونها؟ ها؟ شلون كان لونها؟ سودين ما بينن، الله يعطيك. الصحة والعافية. فنسيتهن. ايه. قاموا يدورون الاهل، يعني الى حين تاخرت بالالتحاق. ايه. على قولتنا المرة، قلت يابا من هناك دبري لي جواريب، دبرت لي جواريب، لبستهن ورحت. زين. وياي ابن عمتي هو اللي موجود هنا، ابو زهراء. ايه. صاعدين باليوقن. ايه. وهو وياك كل منصة السيطرة كله يلعبوا استاذ وقطنا. ايه. والجواريب طلعت منا، اكو بنات وراني يضحكن. ايه. ما بطلت الضحك. منا وصلنا جسر ديالى. ايه. دخلت للمطعم جنة الجنوب. إيه. عندنا اتذكره. إيه. تريقت وطلعت بقاطع والجواريب منا طلعت. وصلت للمعسكر. إيه. اول ما جريت القميص اجيب لك تك من عندي.